هاد المدينة ثالثة كبرى مدن المغرب، اللي قال فيها ابن خلكان صاحب وفيات الأعيان أنباء أبناء الزمان. هاد المدينة عظيمة، فسيحة الأرجاء، صحيحة الهواء، بسيطة الساحة، مستطيلة المساحة، كثيرة المساجد، عظيمة المشاهد، جمعت بين عذوبة الماء واعتدال الهواء وطيب التربة وحسن التمرة وسعة الحرث وعظيم بركته. وانا غنضيف على هذا الكلام وغادي نقول: سلام عليك يا مراكش، اوتيت من كل فن طرف، ناسك ما اكرمهم وما اطيبهم، جيتيهم الجبر خواطر كتلقاهم هم من اهله، جيتيهم العطاء تلقاهم من اهله، جيتيهم سعة الخاطر كتلقاهم من اهله، البشاشة الفرحة كتشوف فيهم طاقة إيجابية ولو تكون حزين سبحان الله العظيم وكنتي ما عرفت شنو كتعاني، كتجمع مع مراكشي أو مراكشية كتحس بالطاقة الإيجابية. أهل الجود والكرم معروفين عالميا، يعني المغرب ديالنا كله زوين، المدن ديالها كلها زوينة، ولكن مراكش عنده كلام آخر كيتميز بالناس ديالو اللي زادوا على الآثار ديالو وعلى التراث ديالو وعلى المناظر ديالو وعلى الجو ديالو والماء ديالو والمساحة ديالو، زادوا عليها جمالا. لأن شحال من مرة كنمشوا المدن اللي يقال عنها أنها لا مثيل لها، ولكن مراكش سبحان الله العظيم يقال أنه في الصيف يتغير، ولكن في الصيف هو بريء، بريء مما يفعلون فيه الناس أطيب خلق الله. والله العظيم إلى إني أقسم بالله إلى كي يشرفني يكونوا غدا إن شاء الله أنسابي من مراكش، يشرفني أن بناتي أولادي يتزوجوا من أهل مراكش، لأنهم ناس ونعم الناس. والله ماكشي كنمدح أو كنزيد أو كنبالغ، هي شهادة من العالم، شهادة أن مراكش هو لؤلؤة المغرب، وهذه كفى بها. مراكش سبحان الله الهواء ديالها نقي، مراكش المعاملة، شفت أنا لا أسمع وإنما شفت بعيني، أنا ماشي كنقول لكم هذا الكلام سمعت، فأنا شفت لمست، مشيت لمراكش عدة مرات وشفت بزاف الحوايج اللي خلوني كنقول هذا الكلام بدون المحض الإرادة ديالي. ولو كنت منافقا وكنت أنني غنقول لا خاصني ندافع عن المدينة اللي أنا ساكنة فيها، والله لن أدافع عنها، أدافع عن هذه المدينة اللي مشيت لها ضيفا وأكرمت، ومشيت لها عابر سبيل، وكذلك صدمت في بعض التصرفات الرائعة والجميلة، ومشيت لها كذلك مهموما ورجعت سبحان الله سعيدة وفرحانة. هذا الكلام قلته لأنني أنا شفت شي حوايج تم ما سمعتش بود. فأبسط الأشياء غنذكرها لكم هو أنني واحد النهار هازة واحد الكيس ديال القمامة عزكم الله، وغادي معايا راجلي ووليداتي، فجا واحد السيد، يعني ما نكذبش عليكم أقسم بالله إنه اللباس ديالو ما شاء الله كيفاش داير، وتستحي منه أنك تعطيه ديك البلاستيك ديال ديك الكيس ديال القمامة، وخداه من عند راجلي وقال لي ها راه داك الكيس أنا غنحملو عليك وغنديه ارميه في بلاصتك، وانت يلا مكافي غير مع وليداتك. بيني وبينكم استحلفكم بالله هادي كتسمعها في شي بعض المدن، هادي كنشوفوها في المدن اللي كنقولوا حنا كبرى وسياحيه و والله ما شفتها. مشيت لمدن كثيرة، مدن اللي كانت ظروف مادية ما كتسمحش ليا باش نمشي لها، ولكن الحمد لله ملي الحمد لله شاء ربي وقدر ربي انني نمشي لها، فما شفتش احسن من مراكش، ما لقيتش احسن من مراكش. مراكش ويا اسفي، وانا جاية ليك يا اسفي كذلك. اسفي مراكش عندهم نفس الناس، نفس التصرفات، نفس الميزات، نفس الخصائص، ولكن انا اليوم كنتكلم اليوم على مراكش، كنتكلم على هاد المدينة لؤلؤه المغرب، مدينة كتميز بحدائق رائعة، كتميز بنباتات رائعة، كتميز باماكن للترفيه كذلك رائعة. هادشي اللي غادي نقدر نقول لكم. مراكش. جميلة بزاف. وكيف قلت لكم كنتمنى واحد النهار يجمعوني وليداتي فيها بأنسابهم. كيشرفني أن بناتي يتزوجوا من رجالهم، وكيشرفني إن شاء الله أن أولادي يتزوجوا من نسائهم. هذا شرف، وشرف ليا كبير صراحة، شرف ليا كبير أنني نتجمع ويكون عندي نسابي في مراكش. وإن شاء الله نطلب من الله أنه تكون عندي شي حاجة في مراكش، سكن ولو غي برطمة صغيرة نتمناها أنا في مراكش. مدينة رائعة. سلام عليك يا مراكش، سلام عليك يا مراكش. وعلاش لو ما تكونيش لؤلؤة المغرب وانتي فيك جامع الفنا اللي هو أكبر ساحة، وفيك حديقة ماجورين اللي كتوجد في قلب المدينة، وفيك قصر الباهية، وفيك مدينة العتيقة، وفيك حدائق المنارة، وفيك جامع الكتبية، وفيك متحف دار السي سعيد، وفيك ضريح السعيديين، وفيك متحف مراكش. علاش لا اللي ما تكونيش لؤلؤة المغرب؟ كتميز بمناخ رائع اللي كيناسب جميع الفئات العمرية، فيك كل ما لذ وطاب، كيحبوك الناس من أنحاء العالم، وتعرفتي بالكرم من ناسك، وتعرفتي بالجود والعطاء، وبالحب وبالحنان وبالبشاشة وبالضحك وبالأتيكا اللي مشى ليها وسكن فيها أو مشى غير زائر فيها وكانت نيته حسنة وقلبه زين، وكيشوف الجمال وكيشوف الناس كلشي زوينين وكيشوف بقلب زوين، غيشوف جمال هاد المدينة، غيشوف جمال هاد المدينة وهاد الكلام اللي قلت عليها. واللي غادي هو أصلا ما عجباه حتى شي حاجة، ما عجباه لا المغرب كامل ولا مدينته ولا حتى أهله ولا نفسه. ما عمره غيشوف مراكش زوين، ما عمره غيشوف مراكش بهذا الجمال اللي كنشوف فيه أنا، وكيشوفوا فيه بزاف الناس بحالي اللي مشاو وعاودوا مشاو وقالوا نفس الهضرة وكتر.